السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من الكائنات والمخلوقات المهددة بالانقراض في العالم كله السلحفاة البحرية، لكن أكبر سبب بيهدد انقراض السلحفاة البحرية هي أفكار البشر من ناحية لحمها ودمها، إن هو مفيد للرغبة الجنسية وبيستعملوا الدم بتاعها في السحر والشعوذة. وعشان موضوع السحر والشعوذة ده تحديدا الإنسان بيصطادها بشكل كبير جدا، لدرجة إن سعر الكيلو من لحم السلحفاة البحرية بيوصل لأرقام كبيرة جدا. أهلا بحضراتكم في فيديو جديد من قناتي كل جديد حول العالم. في اعتقاد غريب ان دم السلحفاة البحرية بيزيد من الرغبة الجنسية عند الرجال، عشان كده الناس بتتسابق على دم هذا المخلوق الضعيف. وبالنظر لانواع السلحفاة البحرية في اكتر من نوع من الانواع. السبع انواع من السلحفاة البحرية بتتغذى بعض الانواع منها على اللحوم، والبعض الاخر بيتغذى على الاعشاب البحرية، وفي نوع ثالث بيتغذى على الاعشاب وعلى اللحوم، يعني مزدوج التغذية. يعني السلحفاة البحرية بتتميز بفكين قويين جدا بيساعدوها في الاكل، وجسمها كمان مغطى بصدفة خارجية قوية جدا عشان تحميها. سبحان الله، يعني دي حاجة كده ربانية بتحميها في كتير من الاوقات من الاعتداءات والمخاطر. السلحفاة البحرية مهددة جدا للانقراض نتيجة عوامل كتير، منها الصيد الجائر، وكمان ان السلحفاة البحرية بتتعرض لعوامل بيئية مختلفة بتهدد حياتها، كما ان في سلوكيات خاطئة من البشر وافكار غريبة جدا جدا بتهدد حياة المخلوق الجميل الوديع ده اللي احنا شايفينه. السلحفاة البحرية يمكن ناس كتير جدا ما تعرفش ان في اعتقاد كتير عند ناس او عند كتير من البشر ان لحم ودم السلحفاة البحرية بيساعد في بعض اعمال السحر والشعوذة والدجل، وفي اعتقاد معين ان دم السلحفاة البحرية بيعالج النحافة، عشان كده الناس بتحاول تشتريه عشان تشربه في اوقات كتير جدا. وفي بعض الاحيان في اعتقاد غريب ان دم السلحفاة البحرية بيزيد من الرغبة الجنسية عند الرجال. وبالنظر لأنواع السلحفاة البحرية في أكتر من نوع من الأنواع. السلحفاة البحرية هي عبارة عن تقريبا 7 أنواع في العالم كله. الأنواع دي 7 أنواع مختلفة عن بعضها. بيوجد في مصر لوحدها 5 أنواع من ال7 موزعين ما بين سواحل البحر الأحمر وسواحل البحر المتوسط. بيتواجد انواع السلحفاة البحرية في جميع شواطئ العالم ما عدا طبعا المناطق القطبية اللي هي كلها ثلوج. جميع الانواع ال7 مهددة بالانقراض، وطبعا دي حاجة غريبة جدا ان 7 انواع كاملين من المخلوق الوديع ده كلها معرضة للانقراض. لكن نسبة التهديد بالانقراض بتختلف من مكان للتاني ومن نوع للتاني حسب البيئة والمخاطر اللي بتحيط بيها او بكل نوع على حدة يعني. وكمان الاسباب الرئيسية اللي بتهدد السلحفاة البحرية بالانقراض ان هي بتتزاوج في سن كبير، يعني بيبدأ عندها التزاوج من بلوغ سن الانثى للسلحفاة البحرية من 13 الى 30 سنة. وده حاجة يعني غريبة، وبيكون سن كبير لأنها بتكون قربت على الموت يعني. كمان في سبب تاني رئيسي من أسباب تهديدها بالانقراض إن هي لا تتزاوج إلا من نفس نوعها، يعني ال7 أنواع كل فصيلة منهم أو كل نوع منهم مش بيتزاوج إلا من نفس الفصيلة. كمان في سبب من أسباب مخاطر انقراضها يعني أو تهديدها بالانقراض اللي هو لما الأنثى بتضع البيض بتضعه على الرمل في الشاطئ أو على الشاطئ، يعني في خارج المياه على الرمال. وكمان البيض ده بيحصل ليه مشاكل كتيرة من الحيوانات والطيور، وبيكون البيض ده معرض للضياع او بتاكله بعض الحيوانات البرية او الطيور. والبيض ده لا يسلم كمان من خطر الانسان. لكن اكبر سبب بيهدد انقراض السلحفاة البحرية هي افكار البشر من ناحية لحمها ودمها، ان هو مفيد للرغبة الجنسية، وبيستعملوا
الدم بتاعها في السحر والشعوذة. وعشان موضوع السحر والشعوذة ده تحديدا الإنسان بيصطادها بشكل كبير جدا، لدرجة إن سعر الكيلو من لحم السلحفاة البحرية بيوصل لأرقام كبيرة جدا. كمان الإنسان بيستغل الصدفة الخارجية اللي بتحميها أو بتحمي ظهرها في أعمال السحر والدجل، بإن هم بيطحنوها وبيستعملوا البودرة الناتجة من طحن الصدفة دي في أعمال السحر والشعوذة زي ما بنقول. في معلومة غريبة جدا عن طعم لحم السلحفاة البحرية، بيقولوا ان طعم لحمها بيقترب من طعم اللحم العادي وليس الى طعم الاسماك. يعني المذاق الخاص بطعم لحوم السلحفاة البحرية بيكون اقرب للحوم وليس الى الاسماك، مع ان هي بتعيش في بيئة الاسماك. معروف طبعا ان الاتجار في السلحفاة البحرية مجرم قانونا، وجميع منظمات المجتمع المدني والقوانين الدولية بتجرم صيد السلحفاة البحرية، لأنها أصلا من الحيوانات المهددة للانقراض بشكل كبير جدا، وبالتالي بيصعب الحصول على لحومها ودمائها، والصيادين بيصطادوها سرا وفي تكتم شديد جدا نظرا للمساءلة القانونية. دي كانت معلومات عن السلحفاة البحرية المهددة للانقراض، وأرجو أن المعلومات تكون أفادت حضراتكم، وإن شاء الله نلتقي دايما على خير في فيديوهات قادمة بإذن الله. أترككم جميعا في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا على المشاهدة، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.